يلا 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 يلا
ما كتعطوهم غير شنو صافهم ما كاينش التفاهم حتىش عا غير الضو واش نديرو به خاصنا مدير العام ونتكلموا مع مدير العام وخاصنا الشعب يتوعى شويه لاش كتتبعوا لي واحد ما يخلصوش ما تخلصوش هذا المواطن في خطر اقتصاد ايوا المواطنين يشعلوا الشمع اقتصاد دير بولا من عندنا وتشوف الشمع راه ولا دير الدرا ما سي محمد كل خير الله يجيك كل خير يلا يلا يلا